الوقت اللي جاي بتاعكم، الوقت اللي جاي بتاع جمهور، بتاع جمهورنا مش بتاعي ولا بتاع غيري. خليكوا ايجابيين، شجعوا اللعيبه، ما تشجعونيش ولا تشجعوا حد. النادي ده بتاع مين؟ بتاع البلد، بتاع البلد، بتاع البلد. علشان هو بتاع البلد لازم تعرفوا حاجه، لازم نسالم. شئنا اوعدكم ان هم يبقوا رجاله، هم رجاله، هم رجاله، هم رجاله. الظروف مش معانا، بس بيكوا، بيكوا انتوا هيرجعوا تاني، بيكوا انتوا هيرجعوا. عندنا ماتش يوم الجمعه، هنتعب وهتسافروا زي ما بتسافروا وبتتعبوا زي ما بتتعبوا عشان خاطر الكيان، مش عشان خاطر حد.